نحن لم نعد نشرب. إذا ما احتجنا إلى شيء سنطلبه. تظهر مؤخرا علامات تغيير عليكم. سمعت بأنكم تجمعتم معا في الساحة. وهل من اعتراض؟ لا اعتراض، فقط أردت أن أفهم ما تفعلون. كما تعلم نحن نصلي ونقرأ القرآن أيضا ونتحدث. حسنا تقبل الله. أتمنى لو بإمكاننا أن نفعل مثلكم. ومن يمنعكم؟ نحن لا نستطيع أداء صلاتنا لأن علينا أن نتعامل معكم. أنت بالفعل واجهت المشاكل. أصبحت ثريا من مالنا، وبالطبع لا وقت لديك للصلاة. لا تدفع صبري إلى النفاذ فيبدو أنك قد فسدت. كيف حالك أخي كمال؟ أنا بخير، وأنت كيف حالك؟ ألست ضجرا يا أخي أحمد؟ الحمد لله، أنا لست ضجرا، فالله هو معيني. أردنا الحصول على إذن لك بالخروج، ولكننا لم نستطع الحصول على موافقتهم. إنما كن مطمئنا، لا تهتم، سوف نظل نحاول. بارك الله فيك، فأنت تعمل بعناء من أجلي. بالطبع علي أن أساعدك، فأنت أحد إخوتي، وأنا لا أطيق وجودك هنا في هذه الأوضاع الصعبة يا أحمد. سنخرج من هنا معا بإذن الله تعالى. أريد رؤية ابني. قلت لك قبلا إن ذلك غير ممكن. لماذا غير ممكن؟ أهو أمر الله؟ يبدو أنك متوتر أيها العجوز. ما السبب الذي يمنعني من رؤية ابني؟ إنه خلف هذه الجدران. اذهب أيها العجوز. إذا لم أجلب مالا فسأكون مشاكسا. إنه ابني وليس لك حق أن تمنعني من رؤيته. حرس. نعم. اتركوني أيها اللصوص، اتركوني. هذا يجعلك عاقلا. أيها المحارب البطل في الأيام الخوالي، انظر إلى ضعفك. عندما تخليت عن سيفك أصبحت ألعوبة. يا إلهي أعطني القوة لأحارب هذه القسوة. إنني بحاجة لعونك يا رب، أعني. لقد خرجوا عن السيطرة. من الآن يحظر جلوسكم هنا معا. ولماذا؟ ربما تعدون خطة ما. إن كنت تشك في ذلك فتعال واجلس معنا. لدي مهام أكثر أهمية. إن وظيفتك هي مراقبتنا. إن كنت تشك بنا فابق معنا. هل تعادونني أم أنني قد ظننت ذلك؟ علينا أن نعيش وفقا لأهوائك حتى ونحن سجناء. أنا أملككم جميعا. أذكركم أنكم في سجن زهر، والكثير من السجناء لم يغادروا هذا المكان إلا وهم جثث، لأنهم لم يتبعوا القواعد. تعرفوا بأننا لا نخشى زهر. من الممنوع أن تجلسوا هنا. أنا لا أقبل هذا المنع أبدا. سجنوك فما هنت بيوم حين بدا الكفر. جنود، خذوا هذا الرجل. هيا. حتى في الزنزانة أنا حر بأن أقول ما أريد. ولدي أحمد في ذاك السجن، ولكنني عاجز عن فعل شيء. ماذا أقول لأمه؟ السلام عليكم.
وعليكم السلام. ماذا حل بك؟ هل أنت مصاب؟ غير مهم، لم أعرفك، أنت لست من هنا. فعلا رحلتي طويلة. تبدو قلقا أيها العجوز، ماذا أصابك؟ قل لي. قصتي كرحلتك طويلة جدا. احكي لي، فربما أعانك الله بشخص لا تعرفه. لا أريد أن أثقل عليك، أنت لا تعرف هذا المكان، له وضع خاص. أريد الاستماع، أخبرني. ابني عمره 13 سنة، ولكنه الآن في ذاك السجن. قال لزهر بأنه مخطئ في وجهه، فأدخلوه إلى السجن دون أي تحقيق. سمعت بالملك زهر، ألم يفعل الناس شيئا؟ لا يقدرون على شيء، ولا أحد يحبه، إنهم عاجزون. وضع صعب. هل أقايضك؟ تقايضني؟ وكيف ذلك؟ أنا سأنقذ ابنك، ماذا تدفع لي بالمقابل؟ لا يمكنك النجاح. ماذا ستدفع؟ لن تنجح. ماذا ستدفع؟ أملك حديقة وخروفين وكوخ. احتفظ بالكوخ، أريد الخروفين والحديقة. بوجود المئات من الجنود سيكون صعبا. لن أكون وحيدا، أريدك أن تفعل شيئا. ها؟ إذا أردتم أن تنجوا من زهر فإن على الجميع أن يبذلوا جهودهم. يجب أن تقفوا في وجهه. عليكم أن تكونوا يدا واحدة. لا أحد يجرؤ على ذلك. طالما لا يجرؤون فإن زهر سوف يسحقهم. قل لهم هذا. أنا ذاهب الآن، سأعود مع أصدقائي، نلتقي هنا بعد 3 أيام. ليس بوسع الوعد. فقط قل لهم، لا تجبرهم على الالتحاق بك. ولكن زهر يلاحقهم، إنه يراقب الكل. لن يطول عمره ليفعل. ولكن يا عم، هل تثق به؟ ربما سخر منك. لا أعتقد، يعول عليه. فلننتظر، سنعود إن لم يأتي. آمل أن يأتي، وإلا لا نستطيع شيئا. أعلم ذلك، ولكن أعتقد أن الرجل لديه شيء. لا نستطيع البقاء هنا بعد إنقاذ أحمد. ما من حل آخر. ولا فائدة من بقائنا هنا، لقد سمم زهر حياتنا. قد نجد الأمان في أماكن أخرى. إن شاء الله. هل أولئك هم من ننتظر؟